نورت الجبل يا مالك، ولا تحب أقول لك يا شيخ مالك؟ أقول لك إيه، ما أنت متربي على الخسة والدناء من يومك. خليهم يسيبوني وأنا أعرفك مقامك يا حلت أبوك. لا أخاف منك يا مالك أخاف. بص حواليك زين، أنت هنا من رجالتي. هقتلك يا ليل وهتشوف. هقتلك. ما هتلحقش. الحكاية خلاص قفلت، ولا شوية وهنزل الواحة وهتبقى في يدي، وانت هقتلك وارميك على اول طريق الجبل. سيبوني وخليك لابس سكك تنهش فلاحمة. يا خسارة، لو وعدت عابد اني ما المس شعرة منك. وعد الحر دين عليه ولا ايه يا شيخ مالك؟ وبعدين يا مشرف، قلبي هيقول لي اني عابد في شده، وانا هنا متكتف ومش قادر الحقه. وانا كمان شيخ عابد وحشني قوي، وقلبه وكيلني عليه. عابد لو جراله حاجه عمري ما هقدر اسامح نفسي، ياما وقف في ظهري وجواني.